كيسكانيو الكود بالتليفونات وكيصوروا la carte nationale. ظريفين، شحال دعاو معانا وكيقول لنا غير حضروا la concentration ديالكم وما تستريسيوش. تيكون مع هاد la partie اللي مقطعه، ونص كيكون مع الورقة اللي غتمشي تصحي. حتى راكم عارفين، شوية كيجي كيوقف لي عند راسي، كيدير في هادشي في هاد الورقة هادي، كيشوف فيها هكا مزيان، تيقرا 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 وكيقاد داكشي. اهلا، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير على خير وانتم كتشوفوا هاد la vidéo. كما شفتوا في العنوان، اليوم غادي نهضر لكم، غادي نعاود لكم la story time ديالي ملي كنت في ال bac. Alors que انا باك 2024، donc دابا عامين باش دوزت الباك، تقريبا باكا 20 يوم بحال هكا، كنت من عامين. المهم الناس ديال ال bac، bon courage، خدموا في هاد الايامات اللي تبقى، ما بقاوش بزاف، وكنتمنى انكم توفقوا في الامتحان وان شاء الله يكون كلشي ساهل. Donc كنبداو باول حاجه، غادي نبدا معكم تسلسل ديال الاحداث من الليلة ديال الوطني. بغيت نعاود لكم قبل من 20 يوم ولا هذا هو اللي كان يجي الفيديو طويل، حيتاش كان غير préparation داكشي. Donc غادي نبداو من الليلة ديال الامتحان الوطني اللي كان هو le 9 6 2024. Alors que ديك الليلة دوبشت، راجعت la physique، يعني كنت درت واحد المراجعة شامله، ما كنت خدمت حتى شي exercice، حتى راجعت les formules، راجعت التحويلات اللي تقدر نتلف عليهم، soit ديال chimie ولا physique. صافي، من بعد جا الوقت باش اننا نعسى. او bien sûr كواحد stressé، ما يعني كنقول شنو تابعني غدا، شنو غندير، يعني داك ما نفيقش تو. فبقيت سهرانة حتى لشي 2 بحال هكاك، حتى 2 عاد نعست. ومشكلة داك النعاس تيكون نعاس اللي ما كتكونش مرتاح فيه كثر، وكل خطره كضربك الفيقه et cetera et cetera. Alors غدا ليه الاثنين فقت مع 10، كنت 12 كنمشي عليه الوطني، فقت مع 5 ديال الصباح. حنا normalement الوطني حاجة معروفة كيبدا مع 8، donc 8 كتعطى الورقة ديالك. Donc فقت مع 5 الصباح، راجعت la mécanique. كان عندي واحد المشكل في la mécanique ديال les pendules، ماشي ديال les pendules، ديال projectiles، كان واحد le cas كنت نسيتو. Donc مشيت درت révision complète ديال الميكانيك عند prof نور الدين، كان دار واحد le live قديم، donc تفرجت فيه كامل. صافي، لحقت 6:30 ديال الصباح، نضت لبست حويجاتي، صليت صلاتي، توكلت على الله، دعينا الله bien sûr، و كانت الانطلاقة المدرسة اللي غادي ندوز فيها، حيتاش حنا المهم داك العام اللي دوزت فيه الباك كان عاوتاني هو العام اللي كنرجعوا فيه ولاو les littéraires و l'économie و les scientifiques كيدوزو في نفس النهار، حيت كانوا كيدوزو مفرقين. Donc حنا ما دوزش، انا ما دوزتش في المدرسة اللي كنقرا فيها، وانما دوزت في مدرسه اخرى اللي هي نفس دوزت فيها الجهوي. صافي، مشيت تما، كتكون المدرسة pleine، حيت فيها التلاميذ اللي تيقراو فيها وديال مدرستنا. Donc حنا راه كنا 4 ديال الاقسام، وكل قسم الى تبارك الله، وعاد الاقسام اللي تما ما عرفتش الصراحه. تلاقيت مع البنات اللي كنعرفهم، الدراري اللي كيقراو معايا، الله يوفقكم الله يوفقكم. واشنو، واش خايف من شي حاجه؟ واش خايف شي situation تحط لك؟ واش راجعتي مزيان؟ ولا كانوا شي وحدين كي مثلا هذيك اللي كانوا كيراجعوا ما كنتش كنراجع معاهم صراحه، كنت نقول شوفي ما تسولينيش ولا ما تسولنيش، حيت vraiment ما غاديش نجاوبك، حيتاش دابا العقل ديالي دايرة لي واحد la pause. Donc ما غادي نبدا نتفكر les formules وداكشي تتحط لي الورقة ان شاء الله باذن الله. حيت دابا، حيتاش في داك الوقت كتكون انت stressé، ولا بقيتي كتراجع، الا بقى كيسولك شي واحد وكتسول شي واحد على les formules ولا شي حاجة اللي كتكون مثلا نسيتيها، صافي كتولي stressé اكثر من انك stressé وكتقدر تنسى كلشي. Donc évitez هاد le cas هذا ولا هاد ال situation هادي. صافي، لحقات 7:50. صافي بداو كيقولنا يلا لي سيروا les salles ديالكم، شدوا البلاصة ديالكم، vérifiez الورقات ديالكم وجايبينهم كاملين، يعني la carte nationale، je pense غير la carte nationale و ال convocation. convocation ما كانش صح لي شي حاجة لي obligatoire، mais la carte nationale باش كت confirmer la présence ديالك من بعد. By the way، كان داك العام اللي دوزت فيه انا nationale كان فاش بداو كيجربوا داك le code-barres، donc تي confirmer و la présence ديالك ب le code-barres، يعني كيجيو كي scanner و le code بالتليفونات وكيصوروا la carte nationale. المهم واحد مجنينه صراحه، نهضر على واحد الجانب بوحدو. كما قلت، علاش كنت كنهضر؟ wait، 7:45 كيقول لكم شوفوا واش جايبين ال documents ديالكم، les stylos، جبدوا اي حاجة المهم غادي تعاونكم، les calculatrices. المهم يعني راجعوا داكشي اللي عندكم، الا عندكم اي حاجة حطوها في الطاولة ديالكم، وحيدوا المحافظ ديالكم، حطوهم تحت من السبوره. هذه حاجة ضروري في كل examen، وحاليا حتى في la fac كيديروها علينا. صافي مشينا حطينا داكشي كنتسناو. المهم كنا كنهضروا مع بعضياتنا. المهم البنات اللي كانوا قدامي ما كنعرفهمش، لكن البنت اللي مورايا كنت كنعرفها. صافي كنت نقول لها موجده هكذا. صافي ولا بالي شي واحد نعرفو كي سميتو stressé، لا صافي كنقول الله يفك الله يفك. صافي حتى لحقت 7:58، 3 دقائق. صافي جاو الصراحه، المهم جاو مع القسمين هادو، جاو واحد les profs صراحة ظريفين، شحال دعاو معانا وكيقول لنا غير حضروا la concentration ديالكم وما ت stresser وش وركزوا في الورقة ديالكم وقراو les questions، ولا ما عرفتوش les questions فوتوها ترجعوا ليها، ما تخافوش، ان شاء الله كلشي ساهل. صراحة كانوا اساتذة ظريفين. donc بداو كيفرقوا علينا الورق ديال التحرير، حيت normalement الورقة ديال l'épreuve كتكون كيعطيو لك مع 8، كتقد ما كيزيدوكش دقيقة عليها. صافي بداو كيفرقوا علينا ديك الاوراق، كتجي ال prof كيفرق والاستاذه تجي كتلصق لك le code، وداك le code راه شحال من واحد عطلوه. donc كيلصقوا داك الكود تيخصو مثلا نوريكم، ما عرفت صراحة واش العام اللي فات داروها لهم، mais نتمنى ما يكونوش داروها لكم، ونتمنى هاد العام حتى هو ما يديروش لكم صراحه. انا ما عنديش. ها donc كتكون الورقة normalement ديال nationale كتكون مقسومة على واحد la partie اللي كتكتبوا فيها le nom ديالكم، المهم les coordonnées ديالكم، وكتجي واحد la partie، المهم انا نكتب لكم بالنسبة للفرنسيه هكايا، كتكون النص تيكون مع la partie اللي مقطعه والنص كيكون مع الورقة اللي غتمشي تصحي. حتى راكم عارفين كتقطع هادي وكتبقى غادي كيبقى فيها غير رقم الامتحان وال code، le code-barres. donc باش يلصقوا le code يجي مقاد، ما يجيش مقلوب ويجي على سطر باش ما يتقطعش ملي يكونوا كيقطعوا. donc راه بقاو لا بلاتي سميتو بشوية كيضيع الوقت et cetera et cetera، alors que راه بداو كيفرقوا الامتحان وباقيين كيلصقوا داكشي. وعاد جات la phase باش انهم جابوا les téléphones اللي عطاهم ليهم في الاداره، جاو كي scanner و، وكاينين des codes اللي ما كانوش كيبغيو ي scanner و صراحه. المهم صراحة هذه كانت كتشد الوقت، والحمد لله انا كنشد لي الوقت وقيلا في الفلسفة ولا ما عرفت l'anglais ولا ال maths، غير في ال maths واللي كانوا شاطوا لي شوية حد 7 دقائق بحال هكا. اول matière كنا بدينا بها هي la physique chimie، وانا كنت sciences physiques، donc راه bien sûr كنت كنخدمها بزاف. المهم انا la physique كما قلت كنت كنخدمها من شهر 12 à jour، خدمت كاع les cas، كاع les cours، خدمت كلشي الحمد لله. وحتى في l'examen، اصلا l'examen ديال 2024 كان vraiment سهل بزاف بزاف بزاف. كانوا حطونا داك premier chapitre شو سميتو، les transformations chimiques، داكشي المهم basique، وكان داك ال diagramme كان المهم la fonction par rapport à x، يعني ابسط graphe كان هو اللي حطوا لينا مع ال dosage. ال dosage حتى هو واحد ال cours اللي كنت كنخدمو déjà بزاف. الحمد لله خدمت ال chimie كامله، دزت les ondes، ما فهمتش les ondes، كانوا شوية ما حسيتش راسي ما تفهمش دغيا. دزت les ondes، لقيت واحد ال problème éviter تها. دزت l'électricité، خدمت خدمت خدمت. حيت واحد la question لي مورا ليا reliée مع la question لي موراها، خليتها حتى هيايا. دزت ال nucléaire، خدمتو كامل، vraiment كامل. دزت عرفتي la mécanique حتى هي خدمتها مزيان. Apparemment واحد l'application numérique هي اللي كانت عندي غلطه وماشي في. المهم كنت حاطه la formule صحيحه، l'application numérique حتى هي صحيحه، mais في ال calcul ديال في ال calculatrice اللي كنت درت واحد la faute، mais كاش كنعاودو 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 حتى شوية الوقت، mais ماشي مشكل. عاوتاني رجعت l'électricité، تقاتلت معاها حتى خرجتها وخدمتها، ورجعت les ondes. كنت كنقرا في داك l'énoncé ونعاود ونشوف الشكل ونغوليها المهم بليك les exemples اللي هما بساط، اللي هما بسطوا لي داك الشيما اللي هما عاطين. Vraiment ملي كتكون فاهم ال cours ديالك مزيان وفاهم les exemples، تقدر واحد من داك les exemples هو اللي غادي يبسط لك الرؤية ديال داك الامتحان، ديال داك السؤال اولا ديال داك التمرين. صافي، خدمت ال physique الحمد لله، خدمتو كامل من A jusqu'à Z، خدمتو كامل. Mais كان عندي quelques fautes في l'application numérique، كلشي حاجة في l'électricité هي اللي كنشك فيها. خدمتو كامل، la feuille كانت bien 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 présentée. راه كانت واحد la feuille لا vraiment خدمت بها بسيلو كحل، ازرق وخضر. كنحط لهم les exercices كنكتبو بالخضر، question بال numéro 1 كنكتبو لهم بالكحل، la formule كنسطر عليها بالكحل، ولا le résultat final كن encadrer ليهم بالكحل. Vraiment كانت واحد الورقة bien organisée، bien présentée، كانت vraiment واعره. انا بعدا شفت حبيت، طحت بالحب ديال عمر جوج الورق. By the way، باش تعرفوا راني خدمت vraiment والحمد لله جبت نقطة مزيانه. حتى الاخر نقول لكم شي حاجة في كل matière. صافي، خرجت à l'aise، فرحانه، كلشي peace، peace and love. كنشوف الناس اللي معايا اللي كنعرفهم حتى هما خارجين فرحانين و هكايا. المهم بدا في الحراسه ديالنا كان حرصونا ديك جوج ديال les profs، كانوا vraiment ظريفين بزاف. ما كانوش صراحة حتى واحد ما مشى ليه التليفون ال VIP ديالو ولا المهم النقلة وداكشي، ما حتى واحد ما مشى ليه. Mais apparemment ما كانوش les échanges، على حسب ما شفت انا ما كانوش كيتبادلوا مثلا les réponses بيناتهم. Mais فهمتوا، كانوا اللي نقولوا راه نقول صراحه، mais ما كانوش زعما حاضرين محكرين على الحراسه، وانما كانوا مرفقين. صافي، سالينا، قلت لك خرجنا وهذاك الشيء. صافي، كنسول كنلقى عندي quelques fautes وطلع ليا الزاف، وصافي بعدت من البشر، مشيت رجعت لدارنا. رجعت للدار، كنت لقيت واحد le live ديال prof سميتو، الا كان عقلي ينفعني، كان سميتو عمر، كان سميتو prof عمر. ما عمرني تفرجت فيه صراحه، طلع لي le live ديالو، دخلت تفرجت فيه. كان كيهضر داك النهار على السياسه، وانا السياسة اكثر مجزوءه كنت نخدم فيها، اكثر مجزوءه خدمت، اكثر مجزوءه كنت فاهمه هي السياسة وشوية وتبعها المعرفه. الوضع البشري ما كنتش قايساه، كنت فاهمه في الاول ديال العام، mais جاني داكشي ما عجبنيش صراحه، صافي وخليتها. Donc في الفلسفة انا préparé جوج ديال deux modules، جوج ديال المجزوءات، المعرفة والسياسه، وخدمت السياسة في الوطني. انا سبقت عليكم. مشيت كنراجع داكشي، وانا déjà كنت دايرة واحد les tableaux كنراجع فيه كلشي، المقدمات داكشي. الا بغيتو نحط لكم مقدمه هنا، راه déjà حطيتها في تيك توك عندي، نخليه لكم هنايا. Déjà حطيتو في تيك توك، انا لو باش نعاود نحط لكم هنا في يوتيوب مرحبا. واحد جوج ديال المقدمات اللي زوينين هما اللي خدمت فيهم انا، ديال المعرفة وديال السياسه، باش تكونوا عارفين. صافي، مشيت عاوتاني لحقات الوقيته. المهم راجعت مع داك ال prof كما قلت لك، وكان كيعاود داكشي بواحد الطريقة اللي زوينة بزاف، قدرت نعقل عليها، عقلت على الشرح ديالو، وعطى واحد الامثلة اللي خدمت بهم في الوطني. انا عاقلة خدمت بهم وهما اللي بقيت عاقلة عليهم، والحمد لله حتى جبت فيها نقطة زوينه. ولكن في لا، الفلسفة كانت عندي نهار الثلاث، سمحوا لي، دوزت l'anglais في النهار الاول. في النهار الاول مشيت راجعت مع ساره، كانت دايرة واحد ال live كانت كتخدم فيه كاع ال writing اللي ما عندنا في les unités. صافي، بقيت كنشوف العبارات اللي كيستعملوا هذيك et cetera et cetera. صافي، راجعت شويه، اصلا l'anglais easy peasy. جاو عندي واحد جوج ديال les profs. ومن الهيئة ديالهم تيبانوا بلي انهم اساتذة ديال ال sport. Je suis sûre et certaine اساتذة ديال ال sport بجوج بهم. المهم انا من الهيئة ديالهم انا كنقول، حيت هما تيحرصوا، هما ما تيصحوش. كنمشي تنشوف، كيبانوا لي هذوك. مشيت بعدا لقيتهم جايين قبل من الوقت، لقيتهم تما. جمعوا عليا الاخر، ما تخليوش لي trousses كدا، اللي عنده شي حاجة غير يحيدها بلا ما يحاول، بلا ما تمرضوا لنا ريوسنا. صافي، اللي عنده شي حاجة يحيدها. صافي، انا اصلا ما دايرة حتى شي حاجه، معوله نخدم بالدراعي الحمد لله. صافي، بدينا تنخدمو، فرقونا الوراق، وتين ديك الحريره ديال ال code-barres وال scanner ولصق والروينه الكحله. فرقونا الوراق. صافي، انا حطيت الورقه، خليت لهم ورقة يديروا فيها. لا انا مشيت كنقرا le texte، كنقرا كنقرا كنقرا، فهمتو. صافي، بديت كنخدم في الوسخ. نوريكم واحد الحاجه، مازال عندي الوسخ ديال الوطن. المهم هذا ديال SVT، هذا ديال الفلسفه، هذا ديال la physique، ها هو ديال l'anglais. ديال l'anglais كندير فيه ورقة واحدة، وسخ واحد. صافي، المهم كنت نقرا ال texte. شنو هو هادشي؟ هذا ال writing. كنت في الاخر كنت كتبت ايميل في ايميل، كان عندنا ايميل كان اللي كان في ال writing. شنو هذا؟ هذا كانت ال paragraphe، هذا كان شي quelques questions. المهم ما vraiment ما كتبتش فيه بزاف في ال partie ديال les questions ولا ديال ال language، ما خدمت فيه الصراحه. هنا في الورقه، في ورقة الورقه، خدمت directement في الورقه. Vraiment كان داكشي زوين هكايا. انايا ما بديتش ب les questions ديال ال texte الاول، قريته فهمت، oui شي حوايج اللي هما باينين خليتهم، mais دزت ال writing هي الاولى. كنكتب، صافي، كنكتب من المهم كيما وريتكم كتبت هنايا. المهم غادي نوريكم هذه ال paragraphe، شوفوا شحال فيها، وهذه ال writing ديالي. المهم غير لكم هنا راه خط كبير، كنكتب كبير وكنضرب بزاف، donc ماشي هو هذاك، جا واحد 12 سطر بحال هكاك الا بقيت عاقلة مزيان. صافي، تنكتب وفهمتي ال prof شافني غير كنكتب هكا هكا هكا، ما تندير لها لها. صافي، حانيه الورقة وسميتو، هما كانوا كيدوروا علينا. واحد شوية جا وقف واحد عند راسي، شي يدير فيا ها كيشوف. صافي، شاد الستيلو هكا كنكتب. صافي، كنكتب، يعني صافي déjà فهمتو اقتنعت بهادشي اللي كتبت. صافي، تنقل من الورقه، كنقل الورقة ديال التحرير. صافي، كنقل، صافي، طايحة على الورقه، كنقل نقل نقل. شوية كيجي كيوقف ليا عند راسي، كيدير في هادشي في هاد الورقة هادي، كيشوف فيها هكا مزيان، تيقرا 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 وكيقرا داكشي اللي كنكتب. بقى واقف حدايا شي 7 دقائق ولا 10 دقائق بحال هكا، بقى واقف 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 بزاف، صحاب ليه كنقل. صافي، بقى واقف تيقرا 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 تيقرا. صافي، دار فيا هكا ومشى. Mais vraiment كان كيشوف بزاف في الورقة ديالي، حيت vraiment صافي كنت نتكلم الورقة بحال شي واحد تيملي عليا ولا جاب شي حاجه. صافي، مشى تاني وحيدوا الدراري بزاف، حيدوا ليهم دوك اللعيبات VIP VIP ولا في خوتي، راه مبقيتش كنعقل هاد السميات. صافي، هادشي حيد عليا ال kit. المهم ديك اللعيبة اللي كيديروها هنا، لا VIP ولا VIP. المهم شحال من دري حيدوها لي، شحال من دري حيدوا لي التليفون، واي واحد حيدوا لي كيخرج. هادي صراحة بقاو فيا، خرجوهم ما خلاوهم. صافي، كيقول لي الا كيحيدها لي، كيجي كيدير لي ارا هادشي، ارا ورقتك اخرج عليا. صافي، انا خرجت الصراحة قبل ما يسالي ساعتين، خرجت قبل. صافي، ساليت، غنراجع، غنبقى غنحمق راسي. صافي، خرجت. صافي، هكذا دازت l'anglais حتى هي، راه جبت واحد la note صراحة ما كنتش متوقعاها. كان يسحب لي بزاف ديال الاغلاط اللي درت، mais الحمد لله صدقت جايبه نقطة زوينه، راه quand même راه pour moi راه حلاوه. داز الله غد لي مشيت ديك الليله، كنت vraiment حيدت ليا تقريبا نقولو ثلث تحيد ديال ال national. صافي، ارتحيت شوية من واحد le côté، يعني حيت عليا la physique وال chimie، حيت عليا l'anglais، donc ما بقاش بزاف. صافي، بقى ديك الليلة معيش نعست بكري، 8 نعست باش لاقد عاوتاني فقت مع 5، فقت مع 5. Donc النهار الثاني هنا عندنا ال maths، نوض راجعت quelques formules ديال complexes مع géométrie مع les suites، مع ال problèmes، مع les branches، مع داكشي كامل، خلطت خلطه وراجعت. Mais كما. ما عرفتش واش قلت لكم شي فيديو، mais انا راه كنت كنخدم ال maths من le départ. شهر 9 بدينا كنقراو، شهر 10 انا راه صافي غادا مع ال prof. اصلا ال prof اللي كان عندنا prof ناضي صراحة بزاف. كان كنخدم معاه من اول العام، ديما les exercices اللي هما زوينين، sciences maths. المهم كاينين بزاف ديال les cas différents، كنت كنخدم من اول العام. donc صافي راه جات، صافي عاوتاني نط لبست حوايجي، direction lycée اللي غندوز فيه national. جيت عاوتاني، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ موجدين ما موجدينش؟ خايفين ما خايفين؟ شنو كتوقعوا؟ شنو كذا شنو كذا شنو كذا، حتى لحقت عاوتاني الوقيته ديال الفيديو فيه 20 دقيقه، كفرتوها. صافي لحقت الوقيته عاوتاني، الحالة عاوتاني ديال ال code barre، لصق ال code، scanner ال code. mais كانوا عندنا اساتذة حلو، بوسه كنهديها لكم، ما نعقلش على وجههم ولكن كنهدي لكم بوسه. كان استاذ واستاذه، كانوا راجل ومرأة، كاين راجل ومرأة. صافي عاوتاني بدا سميتو، كندير هكا، طحت على probabilité، تبعتو سميتو géométrie، تبعتهم les suites، تبعتهم ال complexe. ال complexe كنت وحلت فيه، évité، رجعت ال problème، بقيت كنخدم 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 كنخدم. bien sûr الورقة bien organisée ضروري، حاجة ضروري، حيت اكثر حاجة كي assister يو عليها، كي insister يو عليها les profs هي تنظيم الورقة باش وسط ال maths بالضبط، l'étude fonctionnelle، les problèmes. قلت لكم صافي خدمتو حتى هو كامل. صافي بقيت كنخدم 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 حتى كرهت راسي، ساليت. again رجعت لل complexe، كان فيه واحد شويه، كان فيه شوية ديال التشكيك، mais كان مزيان. donc واحد الوقيته هادي قبل ما نبدا l'étude fonction، يعني ملي كنت نخدم les suites بحال هكا ولا كنت نخدم complexe، جا المدير، جا هكا كنخدمو هكا جالسين عادي، شوية هو يدخل المدير، جا: السلام عليكم. باش نيشان عند الدراري اللي عندهم دايرين اللي مكيتين. تفكرت هاد le terme هذا عاوتاني. مشى بحال هكا. دابا انا كندوز عادي هكا، جا: دير هادشي فكرتك. جا مسكينه مشى ليهم نيشان بحال شي واحد مشكم بهم، ما عرفت صراحه، mais راه دوك الدراري اللي عندهم تليفونات ولا دايرين شي حاجة مشى ليهم نيشان، تيديروا ليه: واحد الصاحبات، دير المحفظة ديالك. صافي دار هادوك اللي مشى عندهم، vraiment كاملين كانوا دايرين داك كانوا معولين ينقلوا ولا كانوا كينقلوا. صافي حيدوا لهم، بداو كيدوروا في عينيهم. صافي مشاو، كيكمل يدور على الاقسام الاخرين. mais vraiment صافي الصراحة صدمني كيفاش عرفتي كنت كندير فيها بحال هكا. دابا بقيت كنسول راسي كيفاش زعما عرفهم، mais عرفتي هو راه مدير كل عام كي تيلقى داك الناس. صافي كملنا، les profs بقاو كيشوفوا بلي الدراري كيشوفوا مابقاش كيخدموا حتى حاجه، قالوا لهم يسروا، الا كان شي حاجة عند اللي حتى كيسر وكتب. صافي يسرنا، حتى انا يسرت، فهمتي. كتب ليا ورقة ديالي، كتب معاها الورقة quatre faces، درت لها كتبت لي هكا نقول. المهم الورقة ديال ال maths ها هو، شوف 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 اللي شوف شوف هاد ال cercle هادي اش كدير، انا ما بقيتش عاقلة. هذا ديال ال géométrie. شنو هو هادشي؟ هادشي تنحسبو distance بين كانت عندنا sphère مع plan ولا droite. المهم شنو اخر؟ هذا complexe، هذا calcul ديال ال complexe، شي حاجه، mais vraiment complexe هو اللي كنت محلت فيه. حتى هذا كانت واحد هادشي ديال suite، حتى هادشي اللي suite، mais اللي كنت وحلت فيها نسيت سميتو. شو vraiment ماخدها. المهم انا كان عندي جوج ورقات ديال الوثق اللي درت في الماط، وراه ما عامرينش كاع، شحال ديال بلايص خاويين. بقيت vraiment كنت نخدم نيشان باش تعرفوا راه bien préparée. صافي بقيت كملنا داكشي، صافي عطينا اللي عطينا، سالا الوقت. les profs كان واحد جلس دار كرسي قدام الباب وواحد جالس حدانا، donc الا كان جا شي واحد تيعلمو الناس اللي تينقلو كيرجعوا الوراق et cetera. الحمد لله الاساتذة كانوا صراحة حلاوه، كيما قلت لكم محاليهم عاوني صراحه. ما تبغي حتى واحد تشوفوا انه مثلا شي كتكتب وكتشوف واحد اللي ما في ما يدير، ما عرفتش، وا vraiment كان الوقت زعما باش نبريبارو et cetera. mais في داك ال situation ولا في داك الوقت كيقول عاوتاني هو انا بغيت غير ننجح، الا ما بغيتش mention ولا شي حاجة mais ماشي مشكل. mais احسن انكم تبريباريو، لو ما تبريباريو شي حاجة وتقدروا تحركوا ستيلو وتشوفوا نتوما كديروا effort، mais c'est mieux que تبقاو دايرين بحال هكا تشوفوا في الناس تيخدموا بحال هكا. تخيل كي دوك كتلقى كيديروا بحال هكا، نتا اللي تتأزم وانت كتأزم في الخدمة ديالك. mais الله يهديهم، الله يهديكم على ريوسكم. الا بغيتو تجيبوا الباك راكم تخدموا، au moins تخدموا شويه. message envoyé. صافي سالينا داكشي، حطيت الورقة ديالي، adios mathématiques، bye bye. صافي جبت شي نقطة مزيانه. donc جات الوقيته ديال انني نمشي للدار عاوتاني. هو فين قلت لكم مشيت لقيت واحد ال live ديال prof عمر كيهضر على السياسة vite fait. صافي بقيت كنراجع les exemples، عقلت عليهم مزيان، راجعت المقدمات، راجعت الاطروحات، وكنت درت واحد bêtise واحد. المهم هذه هي la trousse اللي دوزت بها national. هي هذه. عندي مشكل هو ما كنقدرش نعقل على الاسماء ديال الفلاسفه، حرفيا الاسماء ديال الفلاسفة انا ما تنعقلش عليهم. حاولت حاولت حاولت، وفي كل خطره كنلقى راسي ناسيه. فشنو قال لي العقل الصغير ديالي الذكي؟ شنو قال لي؟ قال لي غادي تكتبي لي les noms ديال الفلاسفه، غادي تكتبيهم، غادي نكتب سطر في ديال المعرفه، غادي نكتب واحد هكا، واحد معارض، واحد مؤيد، واحد معارض، يعني غنعرف كل واحد ديال اينا محور كيفاش بالترتيب. donc غادي ندير درت سطر ديال ما بقاش كاين حاجة عامين كما قلت، كنت كتبتهم هكا هنا، غادي يقدر يبان لكم، ولكن كنت كتبت المعرفة وكتبت السياسة حيت هما ال modules المجزوءات اللي كنت bien préparée. صافي المشكل اللي عندي لقيت لي الحل، صافي غطا مزيان وحافظه، عارفه المنهجيات، عارفه كلشي، mais المشكل في الاسماء ديال الفلاسفه. فالحل اللي رسيت ليه هو انني نكتب سميتهم في la trousse. صافي مشيت فرحانة غادا سميتو، الله يوفقك، bon courage، تشجع et cetera et cetera، يا ربي تحط لكم الرضا البشري، واخا انا ما كنتش باغا، يا ربي تحط لكم الرضا البشري، واش حافظين واش فاهمين. صافي بدينا. تخيلوا ما حطيت رجليا في الباب كنسمع حيدوا لي trousse، حيدوا لي trousse كلهم، خليو غير les stylos، قرعه الماء، les cartes nationales، convocation، وصافي. وصافي. وخصوصا قلت انا جاية معوله انا اسماء الفلاسفه، دابا شكون غيعطيكم انتي وصافي. صافي قلت لي لا صراحة مشيت بلاصتي وكنت في la trousse وكنضحك، حيت vraiment المحاولة اللي حاولت فيها بأت بالفشل، قبل ما نبداها بأت بالفشل. صافي كنت كنضحك، صافي جمعت داكشي ديالي وحطيته تما عاوتاني، ولكن vraiment كنت كنضحك شحال. وكانت واحد الاستاذه، كان استاذه عاوتاني، استاذه، كانوا جوج استاذات وقيلا، المهم عقلي غير على وحده اللي كانت كدور. صافي بقيت كان جوج استاذات، المهم تفكرت دابا. بقيت صافي كنتسنى الورقة ديالي، عطاوني كنقرا، لقيت الوضع البشري، ما حاولتش نحاول، ما عندي شي محاوله، كانوا في القوله. المهم انا كنت خدمت على السؤال ولا القوله، ما بقيتش عاقلة. صافي قريت هكا، كتب لي السياسه، عيني يشعلوا بالقلوبه، جيبوا لي السلام، نقول لك السياسه، نقول لك السياسه. صافي قريت المعرفه، عرفت كلشي كلشي كلشي، mais ما ضربتنيش نكتب عليها. مشيت للسياسه، واش منك يا كتاب، واش منك. نوريكم ورقة ديال الفلسفه. الفلسفة كاين الناس كيديروا فيها ورقه، انا دايرة فيها جوج بقوة المعرفة اللي عندي والرصيد المعرفي اللي كنت جايبه، ال bagage اللي كان عندي كنت جايبه معايا بزاف. وهي كاين لك شنو هذا؟ oui خطي ما بقيتش عارفه نقرا، واش منين نبدا. انه يجب ان يكون الناس سواسية امام المبادئ والقوانين. صافي هنا كتب بزاف الحوايج vraiment. قيمتها أول شيء من خلال الظرفية والوضع، حيث يمكن عدم تطبيق القانون انطلاقا من السياق. شنو عاوتاني هنايا؟ انا كتبت المحاور هنايا، هداك قبل ما يعطيني الورقة كنت كتبت المحاور. كاين ديال ماشي محور، شنو هو هادشي؟ الحق شنو؟ والله ما بقيت عاقله. استبداديه، ديمقراطيه، هادشي في الدوله، جون لوك، ماركس، هادوك. كتبت المحور، كتبت الفلاسفة شنو علاش كيأيدوا. donc هنا العلاقة بين المفاهيم، علاقة اتصال لكون المساواة والانصافيه هو تحقيق العدالة وتكوين المجتمع الذي تجد فيه. المهم et cetera et cetera. المهم vraiment كنت كتبت 2.5 صفحات. يعني تخيلوا معايا قوله خديت منها 2.5 صفحات. صافي خدمت فيها مزيان، و prof لي كانت حاضنة vraiment كنت كدور علينا كاملين. شحال من واحد حيدت ليه التصغير، ما فهمتش الصراحه. شحال من واحد حيدت ليه التصغير، صافي كتحيد ليه، ولكن هادي بدا كتحيد الصغير وكتخليه يكمل. يعني وما واخا يبقى يخربق بدا، ماشي بحال l'anglais كيحيد ليهم وكيجري عليهم، تيقول صافي خرجوا عليا، sinon نكتب لكم تقرير ولا شنو هو تقرير. تقرير. صافي بقيت هكايا، ساليت خدمتو، خرجه فرحانه. اشنو كتبتي؟ كلشي كتب على المعرفه، قل اللي كتب على السياسه. صافي مشيت فرحانه، حتى هي شوية مزيان. donc بقى لنا مادة وحده وغادي نساليو من هاد الحريره ديال الوطني، الا وهي SVT، واحد ال matière اللي ما كنتش نخدمها صراحة بزاف. تخيلوا معايا la pollution ما باديهاش، pollution اللي ديال l'examen عاد قريتها، زعما كنت نقراها مع ال prof mais زعما بوحدي ما كنتش نقراها. La génétique راه كنت نقراها صراحه، كنت قريت les lois de Mendel كاملين، mais كنت نسيت واحد ال chapitre، وقيلا ثلاثة ولا جوج، المهم واحد ال chapitre كنت نسيتو. صافي راجعتو، خدمت واحد ال QCM، خدمت واحد l'examen، صافي وراجعت les définitions، insist يت على les définitions. صافي عاوتاني نعست، عاوتاني فقت مع 5، عاوتاني نوض راجعت les définitions. غدا كنقرا في définitions، توصلت عاوتاني، دخلنا بحال عاوتاني ديال دابا وديك المصيبه. يا ربي ما يديروش لكم هاد العام يا ربي. صراحة vraiment كيديو الوقت وكيعطلو. عطاوني كنخدم تنخدم تنخدم تنخدم، اي وصلت داك الطابلو ديال croisement، كنت كنتفكرو ما نديرهاش انا. المهم دايرة واحد l'écriture ديالو mais راه غلط، vraiment غلط، كان عليه les notes بزاف. المهم راه تنخدم، تبارك الله خدمت فيها، mais في الاخر ما جبتش فيها هاد ال matière هادي، vraiment ما جبتش فيها، حيت ما كنتش نخدم فيها les exercices من الاول العام. هادي هذا غلط مني انا واستهتار مني. donc صافي كنخدم هكايا وفرحانه. داكشي صافي شفتو في les lives وداكشي كان appliquer tableau، فرحانه. ديرها كبير، وقيلا واش ديال 16 K، ما بقيتش عاقلة. ماشي الا شفت انا ولا عاقل. ما عقلتش، وقيلا انا كنت درت ديال هذيك فيه 16 K هو اللي كنت كتكون فيها 16. رسم وحسب، رسم وحسب، وهادو انك تنسى هاد الحالة هادي وانك قلبتيهم في الاخر غلط. تخيلوا معايا كان طابلو بسيط كان فيه وقيلا ديال 50 50 ولا ديال 4، مني شفتو ما نعاودش لكم. صافي ملي بديت كنشوف داكشي هكاك، صافي خدمت دغيا، زربت على داكشي. الاساتذة حتى هما كانوا stricts، ما كاين لي نقول ما كاين لي دور، صافي عندك تخدم ما عندكش، اللي حصل شي حاجة عنده تيحيدوها له، صافي وكتجلس تخدم. وما كانوش كيدوروا، كانوا جالسين صافي كيشوفوا شي واحد عنده شي حاجة وكينوض كيحيدها ليه وكيقول ليه كمل. صافي خدمت داكشي وخرجت، صافي تصدمت بداك الكوارث اللي دايرة في داك l'examen وتكمشت وبقى فيا الحال. صافي مشيت نكمل، عيدنا. اول حاجة درتها ملي صافي شلت زعما SVT، هي كنت للدار، لبست الحوايج ديال الدار. ومشيت خملت دوك الوراق. نخلي لكم شي صوره هنا ولا هنا، بحال الصورة كنت مات فيها خملت ولحتو. هادي باش كنقول واخيرا داك الهم وداك ال stress اللي كنا عايشينو في الوقت هادي اللي فاتت vraiment تيحل حتى مع الميكا. صافي فرحت وليت ناشطة وكنضحك وانا نسيت وصافي. صافي دوزت العيد، دوزت داكشي، ما كنت مرضت، دوزت العيد مزيان، mais صافي مرضت ديال هذا. نخلي لكم في الفيديو الجاي، لا الفيديو المورا، خصني نعاود لكم story time ديال الجهوي. صافي مرضت شوية شوية بزاف كما قلت لكم في الفيديو اللي فات، كنت مرضت شي باش ما préparer تش مزيان les concours. صافي دازت جات الوقيته باش annoncer و لينا les notes ديال الباك، كنلقى راسي نجحت ب mention très très bien، donc راه جبت واحد la note اللي هي زوينه، جبت 16 16 69 في ال moyenne ديال المراقبة ديال moyenne générale مع ال national مع ال régional، وجبت في ال national بوحدو جبت فيه 16 89 16 89. vraiment كنت فرحانه. ونقول لكم les notes اللي كنت جبتهم exactement في كل matière: physique chimie 18 25، l'anglais جبت 15 ونص، ال maths جبت 18 ونص، الفلسفة جبت فيها 17، ال SVT كنت جبت فيها غير 13 و 25. كانت طلعت les notes، كون جبت 14 ونص كنت غادي نجيب 17 ديالي، mais خير في غير. صافي فرحت بها الحمد لله. بديت كن préparer شوية les nationaux، مشينا les concours وهكا. صافي زادت الرحلة ديال الباك عندي وارتاحيت من داك الضغط اللي كنا عايشين فيه، ولات الحياة، فهمت، الحياة اللي فيها غير راحه، بين قوسين الراحه. لحظة صمت. ما كاينش الراحة خوتي، ما حدك انت في الدنيا وانك تسعى وانك تشغل، ما كاينش الراحه. الراحة ملي تكبر وتموت صافي ترتاح، اما ما حدك في الحياة ما كاينش الراحه، دائما تسعى. صافي كانت هذه story time ديالي national. نتمنى تكون عجبتكم. عندكم اي question، عندكم اي حاجة بغيتو تسولوني عليها، ولا عندكم شي طلب، مرحبا بكم في les commentaires ديالي، وما تنساوش تقولوا لي كيفاش جاكم الفيديو. نتلاقاو في الفيديو الجاي. bye bye.